عقد مساء اليوم حزب الانتماء الديمقراطي جلسته الأولى ليعلن أمينه العام السيد بوجمع الحيوي عن تحصله على التأشيرة القانونية لانطلاقة أعمال الحزب وتوثيقها بالرأس الرسمي بتاريخ 6 أبريل 2013. وخلال الندوة الصحفية تحدث بوجمع الحيوي عن أهداف حزبه، وقد أوضح أن من بين الأهداف الكبرى هو القطع مع المركزية بمختلف أنواعها وأشكالها، قائلا أن إعلان ميلاد الحزب بجهة قفصة هو إحدى الأشكال القطع مع المركزية. لذلك حزب الانتماء الديمقراطي الانطلاقة هي بالطبع من قفصة بفكرة وطنية من عديد الممثلين لهذا الحزب في عديد الولايات، عندنا في تونس، عندنا في القروان، عندنا في كاف، عندنا في توزر، عندنا في سيدي بوزيد، وعندنا في صفاقس. لكن لأمور تنظيمية ولرمزية الحزب على أساس أنه الحزب هذا يدعو ضد الوصاية وضد البيروقراطية وضد المركزية، ورمزية اختيارنا لمنطقة من المناطق خارج العاصمة هي تحقيق لهذه الأهداف. وفي خصوص الشكوى القضائية ضد الباجي قائد السبسي وفؤاد المبرزع ووالي قفصة على خلفية أحداث المتلوي لسنة 2010، أوضح السيد بوجمع اليحيوي تفاصيل الشكوى القضائية مبديا موقفه من الباجي قائد السبسي والتجمع الدستوري المحدد. أنا قدمت قضية شخصية باسم بوجمع اليحيوي ضد حكومة باجي قائد السبسي، فؤاد المبرزع، والي قفصة والراجحي. قدمت زوج قضايا لدى الحاكم التحقيق في قفصة، وقدمت قضية لدى المفوضية الأوروبية، وباش نواصل اني ناخذ حقي على اساس هذه المظلمة. لذلك هما بقى عندهم غير من اشخاص اللي هي ما كانتش معاهم وكانت ديما تندد بهم. قدمت قضية شخصية ليست لها علاقة بالحزب وليست لها علاقة بتوقيت الحزب، وبالعكس أنا قدمت القضية أصلا قبل ما أن نبدأ في العمل السياسي، حتى أنا نربط العمل حزب بحزب. أنا متمسك، ولو ما تمسك باش ناخذ حقي من رئيس الحكومة السيد باجي قائد السبسي ووالي قفصة وفؤاد المبرزع، خاصة كان في البرلمان وكان ما يحبنيش أصلا. هذوما الناس هذوما عندهم عقلية انتقامية وتنتقموا من الشعب. لو كانوا ينجحوا المرة الجاية قلت ربي راهم تيرجعوا ينتقموا من الشعب على أساس هما أنفسوا سياستهم كانت مفلسة من استقلال التو ويحبوا يترسكلوا ويرجعوا، ما تترجاش من بخير. فهمتوا؟ لا أما كحزب كموقف مش من الحيوي، أما ربما قيادات الانتماء الديمقراطي تلتقي مع نداء تونس في أفكار أخرى، ما هذيك حاجة أخرى